تخيل أنك استيقظت فجأة وكل شيء حولك أصبح ساكنا. الطيور توقفت في السماء، السيارات تجمدت في أماكنها، وحتى قطرات المطر بقيت معلقة في الهواء. ماذا سيحدث لو توقف الزمن لمدة دقيقة واحدة؟ هل سيشعر الناس بتوقف الزمن؟ إذا توقف الزمن للجميع فلن يشعر أحد بأي شيء، لأن الدماغ نفسه سيتوقف عن العمل ولن تمر أي لحظة في الوعي. بالنسبة للجميع سيبدو الأمر وكأن الزمن لم يتوقف أبدا. أما إذا كنت الشخص الوحيد الذي يستطيع الحركة بينما الزمن متوقف، فستبدأ المشاكل الحقيقية. أولا، الهواء سيصبح كالجدار. الحركة تحتاج إلى انتقال جزيئات الهواء. إذا توقف الزمن فلن تتحرك جزيئات الهواء إطلاقا، وهذا يعني لن تستطيع التنفس، لن تسمع أي صوت، لن تشعر بالرياح، لن تتمكن من الكلام، حتى محاولة المشي ستكون شبه مستحيلة، لأن الهواء أمامك لن يفسح الطريق. ثانيا، الضوء سيختفي. الضوء يتحرك بسرعة تقارب 300 ألف كيلومتر في الثانية. إذا توقف الزمن سيتوقف الضوء أيضا، والنتيجة سيصبح كل شيء مظلما. لن ترى أي شيء مهما كانت عيناك سليمتين. الشمس ستبدو وكأنها اختفت. ثالثا، الأصوات ستختفي. الصوت عبارة عن اهتزازات تنتقل في الهواء. إذا توقف الزمن ستتوقف هذه الاهتزازات، لذلك لن تسمع الكلام، الموسيقى، أصوات السيارات، حتى صوت نبضات قلبك. سيصبح العالم في صمت مطلق. رابعا، الطائرات والسيارات. إذا توقف الزمن للجميع ثم عاد بعد دقيقة، فستواصل الطائرات والسيارات حركتها كما لو لم يحدث شيء. أما إذا كنت تتحرك وحدك أثناء توقف الزمن، فلن تستطيع تحريك أي سيارة أو فتح أي باب بسهولة، لأن المادة نفسها ستكون متوقفة. خامسا، ماذا سيحدث للقلب؟ إذا توقف الزمن ستتوقف جميع التفاعلات الكيميائية داخل الجسم. القلب لن ينبض، الدم لن يتحرك، الخلايا لن تعمل، لكن بمجرد عودة الزمن ستستأنف هذه العمليات وكأن شيئا لم يحدث. سادسا، ماذا عن الأرض؟ ستتوقف الأرض عن الدوران، ستتوقف عن الدوران حول الشمس، ستتوقف حركة الغلاف الجوي، ستتجمد الأمواج والأنهار. لكن إذا عاد الزمن بعد دقيقة فستستمر كل هذه الحركات من اللحظة التي توقفت عندها. لكن هل يمكن أن يحدث هذا علميا؟ بحسب الفيزياء الحالية لا يوجد دليل على إمكانية إيقاف الزمن كله، فالزمن مرتبط بحركة المادة والطاقة والكون نفسه، وإيقافه بالكامل ليس شيئا نعرف كيف يمكن أن يحدث. ومن هنا نستنتج أنه لو توقف الزمن حقا فلن يشعر أحد بذلك، لأن الشعور نفسه يحتاج إلى مرور الزمن. أما إذا كنت الوحيد القادر على الحركة فستواجه عالما مظلما وصامتا، وستكون الحركة والتنفس شبه مستحيلين. والآن أخبرني، لو أتيح لك أن تتحرك وحدك بينما الزمن متوقف، فما أول شيء ستفعله؟